طريق الانترنت؟ بدون ما اشوفه؟ ايوه. مع مع يعني وين ما كان بالنهاية، عن طريق انترنت او عن طريق جائزة اهل مثل ما بيقولوا، او عن طريق جامعه لأقول لك مين من كان، يعني خلص okay، زواج زواج، المهم انه يكون شخص مناسب. لانه نحن عم نمر بظروف كثير صعبة، لو ما عم بيصير زواج عن طريق الانترنت ففينا نقول قد ايه عندنا نسبه عوانس حتزيد اكثر. يعني حتى هو افرض على ال video call ما شايفته اساسا، هو عم بيعطيني شغلات عن حاله، يعني ممكن تكون كلها تخيل او ممكن تكون كلها وصف. يعني كيف عبر الانترنت؟ شلون يعني؟ انا حكيت مع وحده عبر الانترنت حبيتها، شلون؟ شو حبيت؟ حبيت كتابتها على ال keyboard، حبيت الفلتر تبعها، اول واحد حبيتك، اول واحد ارتحت لك؟ اكيد لا. برايي بكفي لقاء او لقاءين لحتى تعرف اذا هذا الشخص مناسب لحياتك ولا لا. لو شقد ما تطور الموضوع مستحيل اخذ حدا من على النت. أنا مرة مريت بتجربة حب عن طريق الإنترنت، كانت رح تكتمل لما الحرب وترجع هي البنت على البلد ونخطب ونتجوز وإلى آخره، بس ما كملت لأنه أساسا ما شفنا بعضنا. مكالمات صوتية، مكالمات فيديو، فبالتالي عم بشوفها بتشوفني، دائما عم نحكي عن بعضنا، بس بدم دائما المقابلة بتكون أفضل وأحسن. يعني لو رجعت على البلد تتزوجها هلا؟ لا ما خرج، زوجة ثانية لا، أنا زواجي نصراني. بتختار زوجة أولى؟ لا لا لا، أنا متجوز خلص، كتر خير الله.